قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شيطانة بتدخل جوه جسم قاضية وبتعاقب المجرمين، وده بسبب غلطة عملتها في العالم الآخر. فيا ترى تنفذ مهمتها ولا لأ؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع قضية تشوي اللي بيكون قتل الراجل الغلبان ده. في المقابل هم بيشوف مع كانغ ان في دم وصوت نار حصل في المكان مع كيم، وبيكون خايف، وده اللي بتحس بيه كانغ برضه وبتتصدم. فبيعدي الوقت مع تجمع ميونغ ويوجون وكانغ وكمان ميجا، واللي بيكونوا بيتكلموا على القاتل اللي في الحي وعاوزين ياخدوا بالهم منهم اصلا، وبيخلوا كانغ تحذر وبيفكروا في انهم يدعوا عشان المحققه كيم ترجع من تاني، وبيصلوا مع ميجا وكانغ. فبيروح عشان يحققوا، وبيقول ان الدم اللي في المنطقه ده دم كيم، وبيرفض ان فرقه يدوروا عليها اصلا علشان هيكونوا مش مركزين في القضيه دي. فبيروح يتكلموا، وبارك بيكون حاسس بالذنب علشان هو سابها وحيده، وهان بيكون متاكد في انها ترجع تاني زي الاول. فبيعدي الوقت وبيروح لدهي اللي بتكون بتبكي على اللي حصل لكيم، وبتكون خايفه كتير عليها علشان هو مش لاقيينها اصلا. وبيطمنها، بيروح يشوف ان القاتل اللي قتل عيلته ورجع من تاني، وهي اللي كانت بتدور عليه وعايزاه يأدي وظيفته كمحقق، وان كيم مش هتموت بسهوله فلازم يثقوا فيها. وبيمشي وبيكون بيبكي كتير عليها. فبيروحوا بيقابل كانغ، وبيكون لسه مش لاقيين كيم، وبيبان انه مش عاوز يتعامل مع اي حد اصلا، وعشان كده بتروح تشوف كيم ومش بتظهر. فبتفكر في انها ترجع علشان هان بيؤمن بيها، وبتقرر ترن عليه علشان تطمن، بس بترجع في كلامها وبيجي لها رساله من شخص عايز يقابلها علشان يثبت براءة الضحيه، وبتقرر تقابله بالفعل. فبتروح مع هان تسال صاحبه اللي بينكر ان وون ممكن يكون متورط في اي حاجه، وبيقرر يشهد بده في المحكمه اصلا. واللي بنروح لهناك وبيكون استنوه ساعه كامله، وفجاه بيجي وبيقرر يتكلم، وبيقول في انه مات بسبب القمار، وبيكون ادوله مال عشان يغير اقواله. وده بيفرح تشو بشكل كبير، وكان غير تستغرب، وبتقرر تواجه باللي قاله، وان تشو اعتدى عليه وما قدرش يسيطر على غضبه. وبتواجه باقواله، وبتلاقي ان الادعاء متحالفين معاهم اساسا، وبتشوف ان ذنبون الضحيه ده يحصل، والشخص الشاب بيجري على طول من المكان، وهم بيروح وراه وسط بكاء من اهل وون. فبيروح يتاسف له على اللي حصل، في حين ان جونغ بيكون مع ابو تشوي وبيشكره على اللي عملته، وعايزه تعرف هو عمل ايه بما ان وصايا كانت كويسه. وبيعرفه ان كل حاجه بتتحل بالمال، وبيعرفه انه طلب المسامحه من الالهه، وبيخليها تضحك على طول وبتشرب معاهم. فبتروح عند ليه وبتعرفها في ان النجم الوحيد من القطر المتسلسل هو هان، وبتتصدم لما بتشوفه، واللي بتشوف ان شكلها اتغير، وعايزه تعرف ايه اللي بتحس بيه اصلا. وبتروح تعرف انها مبسوطه علشان هتبعت الشخص ده للجحيم، واللي بتفضل متابعها اصلا. فبنروح لهان اللي بيحقق في قضيه تشوي، ومش عارف ازاي يخرجوه كده، وبيفضلوا يتكلموا معاه في انهم لازم يلاقوا القاتل جاي ده قبل ما يعمل حاجه في ضحايا جديده، وده اللي كيم اكيد كانت عايزاه. فبنروح لكانغ اللي بتفتكر اللي حصل مع هان واللي بتكون عنده اساسا، وبتروح تتكلم معاه عن حاجه وبتركز فيه، وبتكون مستغربه، وبتقول حاجه غير اللي هي عايزاها، وعايزه تقول حكم مناسب لقضيه تشوي، وبتمشي. فبيعدي الوقت وبتقرر تروح تحكم على تشوي وانه هددهم بشكل كبير وخلاه ينتحر. بس برغم كل ده دفع مبلغ للمحكمه وساهم في اعمال خير، بس ممكن يتحكم عليه بحكم جامد، بس ده مش هيحصل، وان يتحكم عليه بالحبس لمده سنه ويتحط تحت مراقبه لمده سنتين. وبيتصدم من الحكم ده، ويوكيون بنته بتبكي بشكل كبير، وبتروح ليها وبتعرفها في انه مش صح علشان ما تاسفش ليهم، وبتعرفها في انها على طول بتعمل احكامها كده اصلا، وده بيخليها يغمى عليها، وكانت تتاثر وقلبها بيدق، وبتشوف هان وهو بيبكي وبتمشي على طول. فجيم بيشوف الاخبار اللي بيتكلموا عليها وبيكون متضايق من ده، بس هي بتبارك له علشان هما بيعملوا قرارات على حسب جونغ معاوز. فبتمشي وبتروح على طول، وبترفض ان اي حد يتكلم مع صحفيين في المكتب علشان هي حكمت خلاص. وبتروح بتفكر مع نفسها وبتفتكر بساطتها ليها، وشايف ان ده مش كويس. وجو بيروح ليه عشان الكل بينتقدها على طول، وشايفه في ان على الرغم من البراءه بس هما مذنبين، وبيفضل يعرفها على ان ليه مش كويسه، وبترفض الناس تصدقه علشان هي مش هتخونها خالص، وبتخليه يروح يكمل عمل. فبتروح ليوكيوم اللي مغمى عليها وبيكون عندها كانسر، وامها بتبكي عليه عشان خايفه عليها من الموت. وفجاه هي بتفتح وبتشوف امها وهي بتبكي، وبتعرف انها عطشانه، وبتكون مش مصدقه في انها فاقت عادي كده. فبنروح لمون وكيم، هما بيفكروا في الاخبار علشان هما بينضفوا اللي الجوستاتيتا بتقول عليه، بس في المقابل الدكتوره بتشوف ان الورم اللي عند يوكيوم اتقلص، وده يعتبر معجزه اساسا، وعايزه انها تتعالج اكتر وما تكسلش عشان خاطر حتى ابوها. وبيتكلموا عن ان يوكيوم بقت كويسه عن الاول، وبيفكروا في ان اكيد زارها ملاك، واللي بتكون هي ميجا
اساسا، وبتفرح انها ساعدتها كده. فبنروح لتشوي اللي هم بيروح له وبيكون عاوز يتكلم معاه وبيكون مش عاوز يحميه علشان هو يكسب اي حد هيجي عليه اصلا. فبيروح يعرف بارك وسيوب انه شايف ان تشو في خطر حاليا، بس بيمشوا وبيسيبوه طبعا. فبنروح لكانغ اللي بتشوفه تشو وهو بيصلي وبيشكر الالهه ان بيديه نفوذ اصلا وبيخليها مستغربه. فبتكلم ليه علشان تبدا في المهمه، وبالفعل بيجوا له فون وبيكلموه انهم معاهم دليل على ادانته وان يجي في الملاهي لوحده، وبتخليه متضايق على طول وبيكون مش عارف ازاي الناس اللي قتلوه ما ماتوش يعني. فبنروح لبارك وسيوب هم متابعين الحي ورقم العربيه دي وبيتابعوها وقت ما بتخرج، واللي بيكون تشوي هو اللي خطط يعمل كده علشان يعرف يهرب منهم ويروح لوحده. ومن هنا كانغ بتكون بتحضر نفسها وفجاه بيجي لها اصلا وعاوز انهم يتكلموا، وبيعرفها في انه عارف انها تقتل تشوي ودي اخر فرصه علشان مش عاوز يقبض عليها. وبتعرفوا ان لو كان كده كان زمانه مسك الشخص اللي قتل عيلته ومش عايزاه طاردها، وان لو سابها لوحدها فهي هتشوفه فين وهتجيبه وهتخلص عليه، بس بيرفض يعمل ده بما انه محقق. وعشان كده بتعرفه في انها اديته فرصه وبتيجي تمشي بيحضنها وبيقرر يشكرها على انها وثقت فيه وان ما كانش غلط، وده بيأثر فيها كتير وبتقرر تمشي وهو وحيد. فنروح لتشوي اللي بيوصل لمدينه الملاهي دي والدميه دي بتظهر قدامه بس بيكون خايف كتير، وفجاه اللي بتيجي وبتخدره واللي بيكون جو اصلا. فبيعدي الوقت وبتمسك تشوي وبتروح تمارس عليه جولف زي ما كان بيعمل مع وون، وبتكون بتعذبه زي ما كان بيعمل مع الراجل الغلبان ده، وبتفضل تضرب فيه على مزاج كده، وبتعرفه في ان اكيد حاسس بفضول انها بتعمل فيه كده ليه، وان لو اتحرك هيتأذى اكتر، وبيخليه يتكلم عادي وبيشتمها وعاوز انها تسيبه. فبتعرفه في انها تكمل ضرب فيه عادي، وبتكون بتعمل ده وبتحاول تفوقه عشان يعرف يكون كويس. وبيجي ماشي بيلاقي راجل بيقرر ياخده في العربيه بس بيكونوا كيم ومون اصلا، وبياخدوه في الغابه وهو خايف وبيترجاهم انهم يسيبوه بس بيكون لوحده وبيحاول يهرب، وبيجي يمشي بتشنق وبيحطوه في تابوته وهو حي وبيخاف كتير وبيحاول يطلع ومش عارف يعمل ايه. وفجاه بيتفتح عليه وفي مكان واسع في الملاهي اللي بتشتغل، وبتخليه مصدوم من اللي شايفه ده اصلا، وبيطلع من بيت الرعب كانغ وبتخليه مصدوم اكتر علشان يقبلها رايق قوي كده، وبيكون مرعوب منها حرفيا وبيترجاش عشان تسيبه يمشي، بس بتروح تعرفه في ان محاكمته تبدا حاليا، وبيكون مش مصدق في انها بتعمل فيه كده وبيزعق فيها. ومن هنا بتعمل سحرها وبتطلع الكلاب الكبار دول وبيجري منهم على طول وهم متابعينه ومش عارفه يهرب يروح فين غير المكان ده، وبيكون خايف بشكل كبير. وبيجي يشوف بيلاقيهم انهم هجموا عليه اصلا، وبيقرر يطلع وهو مرعوب ان الكلب الضخم ده لسه متابعه واللي بيكون زي كائن اسطوري، وبيجي يهرب كانغ بتروح تمسكه ومش بيعرف يهرب او يضربها، وبتقرر انها تضرب فيه بشكل كبير وبتكون بتعذب فيه حرفيا وبتعمل فيه نفس اللي كان بيعمله في الناس، وبيكون مش عارف يهرب خالص. وبيجي يطلع بترميه لجوه وبتفضل تعجن فيه ولكنها ماسكه حرامي، ومن هنا بيتاسف ليها وبيقول انه كان غلط وقتل وون وعاوزه توقف اللي بتعمله ده، وندمان عشان اتاسف في الكنيسه بس ده مش هاممها، وبتروح تضرب فيها اكتر وبتعرفه انها شيطانه وبتعمل قوتها وبتطعنه على طول وبتعمل عليه اسم الجحيم. ومن هنا البوابه بتتفتح وروحه بتروح فيها على طول، واللي فيها بتعذبه وبتكون فرحانه فبتنزل من اللعبه وبترميه عشان هو ملوش لازمه خلاص، واللي بيكون صورها وهان وبتتصدم بشكل كبير، والحقن بيكون تتبعها اصلا وراح صورها وشاف وهي بتقتله وبتشوف التتبع وبتتضايق عليه وبيرفض يديها الفون وبيبعد عنه، وبيفتكر وقت ما اخد نصايح من جو علشان قوتها توقفت لساعه او اتنين، وبيقرر يمسكها على طول عشان يحبسها. وفجاه بيجي له فون علشان لقوا كيم خلاص وبيثبتها وبيمشي على طول، فبيروح جري وهو حزين وبيلاقي ان كيم ماتت وبيبكي كتير عليها، عشان كده القاتل قتلها وبيكون مش مستحمل ده خالص وبيبكي كتير عليها وبيفتكر زمان وبيعرف ان نفس القاتل اصلا. فبنرجع لعام 1999 مع وصول الشرطه وكيم وهي صغيره البيت هان، وبتلاقي هان وهو بيبكي وبتروح تهتم بيه وبتبكي قدامه علشان مش عارفه تعرفه ان اهله ماتوا، وبتوعده انها تمسك الشخص اللي قتلهم وبتوعده بده. ولما بيقرر يعيش في دار الايتام الكل بتنمر عليه، وحتى لما بتيجي بيكون رافضها وبيمشي على طول منها وبيأذيها، ولما عيلة كل طفل بيجوا بيقرروا يروحوا معاه وبتقرر تروح تشارك وتلعب معاه وبتخليه مبسوط، ولما بتخسر بيقرر يروح يساعدها في الجرح اللي كان السبب فيه ده، وبيقرروا انهم يربوه ويعيشوا مع بعض، وبتحاول تقنعه بده وبيوافق بالفعل وبيفرحها كتير، وبيروح يتصوروا وبيكون حب كيم كتير وبيقرر ينتقم ليها وبيقوم. فبنروح لكانغ اللي قوتها بترجع وبتقرر تمشي وبيروح ليها وبتيجي تضربه، بيروح بيكسر الفون قدامها وبتستغرب من اللي بيعمله ده،
وبتاخده منها هو بينزف، وبيعرفوا ان عاوزة تقتل القاتل ده علشانه ويعملوا سوا ويبعتوا للجحيم، وعاوز يقتله بس بترفض عشان كده يروح للجحيم. بس بيقرر ده ووقتها يخليها تقتله بعدها وهو بيبكي، وبتيجي تمشي بتتأثر وقلبها بيدق وبينزل منها دمعة وبتبكي وبتتصدم وهم بيبكي برضه، وبيكونوا حزناء هما الاتنين ومصدومين من بعض جدا. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.